تحية من عند الله عليكم مباركة طيبة. مع الحلقة 8 من سلسلة المعنى الحقيقي للإيمان، نتابع في شرح مشتقات الفعل أمن الذي يختلف عن الفعل آمن العقائدي، ونصل اليوم إلى صفة آمن، والتي تعني أن الشخص يشعر بالأمان من مثل أن يكون آمنا من الفزع، أي لن يفزع، وهم من فزع يومئذ آمنون، حيث أن الفزع هو مستوى من مستويات الخوف بدليل الآية: ففزع منهم قالوا لا تخف. كذلك يدعون فيها بكل فاكهة آمنين، فالصفة آمنين هنا تصف شعورهم بالأمن، بينما في مقام أمين التي درسناها في الحلقة السابقة والتي ذكرت في السورة ذاتها، فكانت تصف المهام الموكلة إليهم في ضبط عملية الأمن. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. كذلك جاءت كلمة الآمنين هنا المتفرعة عن صفة آمن نقيضا للخوف، حيث كان موسى خائفا في البداية، ولكن عندما طمأنه ربه شعر بالأمان وأصبح من الآمنين. أولم يروا أن جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم، وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا. أما هنا فليس الشخص هو آمن، وإنما المكان، وبالتالي الفرق بين البلد الأمين والحرم الآمن هو أن البلد الأمين سيحل العقاب الإلهي بمن يعتدي عليه، أما الحرم الآمن فتعلق في هذه الآية بالملأ الأعلى، وبالتالي فحمايته أضعف بكثير، أي أن هذا الحرم هو آمن لأن الشرع أمر بأن يكون آمنا، ومن ثم نفذ الناس هذه الوصية وأصبحوا لا يتقاتلون في هذا الحرم. ولكن هذا لا يعني أنه من المستحيل أن يتم الاعتداء عليه من مدة إلى أخرى، ولكن بما أن هذا يكون حدثا نادرا، فهذا لا ينفي صفة آمن عن هذا الحرم، ولا ينفي شعورك بالأمن النسبي فيه، فهذا هو الفرق بين البلد الأمين والحرم الآمن. أما في الآيات التالية فتم ذم الشعور بالأمان في حال كان شعورا وهميا، فما بالك والذين يشعرون بهذا الأمن هم أناس عصاة. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون، أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون، أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون، أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. وهذا يؤكد مرة أخرى على أن الشعور بالأمن لا يستلزم تحقق الأمن في الواقع، فكم من شخص كان يشعر بالأمان الكامل قبل ثوان من انفجار حصل بجانبه. لذلك الأمن نسبي، والشعور به ينبغي أن يكون نسبيا، إلا إن أتى من قبل الله سبحانه وتم منحه لجماعة معينة، فهذا حدث نادر جدا في الدنيا، والأصل أن يكون للمؤمنين بعد الموت. فكما ترى عزيزي المشاهد، لو أن كلمة المؤمن تتعلق بالأمن لاستخدم المصحف واحدة من هذه المشتقات الكثيرة جدا للفعل أمن، والتي شرحناها في هذه الحلقة والحلقات السابقة. أما أن يترك المصحف كل هذه الاشتقاقات ويستخدم كلمة المؤمن المعروفة لغة واصطلاحا بارتباطها بالعقيدة، ثم لا يساعد السياق على ذلك، بل ويتعارض كل شيء في المصحف مع هذا المعنى، ثم تصر تلك الجماعة على أن تفسر المؤمن بمن يمنح الأمن للناس، فالله المستعان على ما يصفون. وكأن القرآن لم يفسر نفسه بنفسه بكل هذا الوضوح الذي رأيتموه في هذه الحلقات. لكن أليس هناك أي ارتباط بين التأمين السلوكي والإيمان العقائدي نهائيا؟ بالتأكيد هناك تشابه في جزئيات معينة، ولذلك تشابهت حروف الفعلين إلى حد ما، والسبب هو أن الإيمان العقائدي يمنحك الشعور بالأمان النسبي اليوم في الدنيا، فكلما كان إيمانك عاليا أكثر، كلما كنت مطمئنا نسبيا إلى مصيرك في الآخرة أكثر.
بل كلما كنت مطمئنا أيضا إلى أن الله لن يختار لك إلا ما فيه خيرك حتى في الدنيا، فسواء ابتلاك أم عافاك فكله سيكون حتما لمصلحتك. والآيات التالية عبرت عن بعض هذا المعنى: وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم فأي الفريقين أحق بالأمن الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن. فكما هو واضح في الآيات، من يؤمن في هذه الدنيا يتنعم بالأمن بعد الموت، بشرط ألا يخرب إيمانه بظلم معنوي ولا مادي. لذلك كان من الطبيعي أن تكون حروف الفعلين آمن وأمن متشابهة إلى حد ما. أما التفسير الطفولي التي فسرت به تلك الجماعة المارقة هذه الآية بأن من يمنح الأمن في هذه الدنيا فمن باب العدل سيتم منحه الأمن في الآخرة. فلو كانت القضية بهذه السذاجة والسطحية لكان جزاء من يطعم كلبا عظمة في الدنيا أن يتم إطعامه عظاما في الآخرة. فهل هناك أكثر من هكذا سذاجة؟ إن عالم الدنيا يختلف في طبيعته وقوانينه عن عالم ما بعد الموت. فلو أنك قدمت ماء الوضوء لأخيك في الدنيا، فهل سيقدم إليك ماء الوضوء بعد الموت جزاء على عملك؟ وهل هناك صلاة ووضوء بعد الموت؟ ننتقل الآن إلى الفعل آمن العقائدي لنجيب على شبهة أن كيف يكون معنى صدق هو ذاته معنى آمن. كيف يكون ذلك ولا ترادف في المصحف؟ طبعا تلك الجماعة طرحت هذا السؤال ولم تكلف نفسها أن تعود إلى الفيديو الذي شرحنا فيه معنى الفعل صدق، لذلك سنعيد الشرح الآن. لتفهم الفعل صدق اربطه في ذهنك بمفهوم المصداقية وتصديق الأوراق الرسمية التي يعيشها الناس يوميا. فأنت تذهب إلى وزارة الخارجية مثلا بأوراقك ليصدقوها لك، وذلك بأن يضعوا الختم الرسمي عليها، فيصبح للورقة التي بيدك قيمة أكبر بكثير من قيمتها قبل التصديق. فالختم على ورقتك يعني أن دولتك تضمن صحة هذه الورقة التي بيدك. فلو كنت تحمل شهادة في الطب مثلا، فختم وزارة الخارجية عليها يعني أن دولتك تخاطب الدول الأخرى وتخبرهم عمليا أنها ضامنة لعلمك في الطب وأنها تكفله. فالتصديق هو أمر مهم جدا بالنسبة للناس ليتأكدوا من مصداقية الشيء حتى يعلموا كيف يتعاملون معه. أما لو آمنت أنت مثلا بأن بلدك أجمل، أو آمنت بأن البلد المجاور أجمل، فإيمانك هذا لا يضر أحدا ولا ينفعه. فهناك في بلدك ذاته أناس يوافقونك الرأي وآخرون يخالفونك، لأن اختلاف معتقدات الناس هو أمر طبيعي، وكل هذه المعتقدات إنما تؤثر على صاحبها ولكنها لا تضر أحدا غيره ولا تنفعه. والآن نطبق ذلك على التصديق في المصحف فنجد المعنى الأول: صدق شيئا بمعنى أثبت مصداقيته وصحته، من مثل أن القرآن الذي هو جزء من المصحف بما يحمله من معجزات إنما هو بمثابة إثبات لصحة بقية آيات المصحف، أي هو يثبت بمعجزاته أن بقية آيات المصحف هي من عالم السماء وليست تأليف بشر. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. قال ربي إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون، وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردءا يصدقني إني أخاف أن يكذبون. وهنا أيضا اقترح موسى أن يشترك هارون معه في الذهاب إلى فرعون، بما أن هارون كان نبيا قبل أن يصبح موسى نبيا. وبهذا لو أخبر هارون أتباعه بأن موسى نبي مثله، فسيكون هذا بمثابة منح موسى المصداقية من شخص اتصل قبله بعالم السماء.
وهارون وأتباعه قد يؤثرون في الرأي العام بالتالي، وقد يخفف هذا من الحملة التي سيشنها فرعون ضد موسى. والآية التالية تؤكد نبوة هارون: ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. وكذلك الآية التالية تذكر أن محمدا بما أنه نبي واعترف بصحة رسالة المرسلين فيكون بذلك قد منحهم المصداقية، أي كما عمل هارون مع موسى. ويقولون: أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون، بل جاء بالحق وصدق المرسلين. المعنى الثاني: صدق لشيء، أي ارتبط بحرف اللام، ليعني أنه أثبت صحته ولكن على سبيل الإجمال وليس على مستوى التفاصيل، من مثل أن المصحف يؤكد وجود إنجيل وتوراة أنزلا من عالم السماء قبله، ولكنه في المقابل لا يؤكد على صحة كل حرف في النسخ الحالية منها، أي لا ينفي عدم تحريفها. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. وعلى الرغم من هذا الوضوح، ادعى يوسف أبو عواد الذي يحمل دكتوراه في اللغة العربية أن التصديق يعني الإيمان العقائدي، واستنتج أنه وبما أن هذا يؤدي إلى الترادف فلا بد أن الإيمان في المصحف لا علاقة له بالعقيدة نهائيا، وإنما حصريا تأمين الناس وحمايتهم ونحو ذلك. فأسأله أنا الآن: هل يمكنك أن تستبدل وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه بعبارة وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مؤمنا لما بين يديه؟ هل هناك في الدنيا كتاب مؤمن وكتاب كافر؟ فما دام لا يمكن تعويض كلمة مصدق بكلمة مؤمن، فكيف تدعي أن تأكيدنا على الإيمان العقائدي يؤدي إلى ترادف في معاني الكلمات وكأنها متطابقة؟ استمع يا يوسف إلى الشرح التفصيلي في هذه الحلقة لمعاني التصديق لعلك تفهم. المعنى الثالث: صدق فلان فهو صادق، بمعنى تطابقت تصريحاته مع الواقع الفعلي، من مثل تحقيق الله لوعده بتوريث الذين اتقوا ربهم الأرض وقالوا: الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. والفكرة ذاتها تجدها في الآيتين التاليتين: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق، وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. لذلك بالنسبة للتلاوة، فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا، يجب تصحيحها لتصبح صدقت الرؤيا وليس صدقتها، لأنها مطابقة للفعل صدقنا في الآية السابقة من حيث المعنى، فكلاهما يحققان أمرا على أرض الواقع بشكل يطابق التصور النظري له، وإبراهيم نفذ الرؤيا. وارتباط الفكرة هنا بالمصداقية هو أن الله حقق وعده على أرض الواقع لأن وعده له مصداقية، وإبراهيم نفذ الرؤيا لأنه يعلم أن مصدرها عالم السماء، فهذه الرؤيا لها مصداقية لديه فسعى إلى تنفيذها رغم خطورتها. هذا المعنى الاصطلاحي القرآني شبيه بالمعنى اللغوي، فأنت تقول صدق فلان أي طابق كلامه الواقع، بينما تقول صدق أوراقه في السفارة، أو تقول صدق زيد على كلام عمرو، بمعنى أن زيدا أقر أمامك بأن كلام عمرو صحيح، أي منح كلامه مصداقية، وذلك لتنتفع أنت من شهادته هذه. قالت امرأة العزيز: أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. فيوسف ادعى أن امرأة العزيز راودته عن نفسه، وهي اعترفت وأثبتت بذلك أنه من الصادقين، أي وافق ادعاؤه الواقع. أما في سورة القيامة، فبما أن هذا الشخص لا يمكنه منح غيره مصداقية لأنه شخص كاذب، لذلك بدلا من أن نقول فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى، نجعل التلاوة الصحيحة فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى، وذلك ليصبح الحديث عن المصداقية المتعلقة به شخصيا، أي أن يكون صادقا أو كاذبا،
ولا يكون الحديث متعلقا بغيره. من جهة أخرى، فمن الفروق الكثيرة بين الإيمان والتصديق هو أن الشخص يمكن أن يصل إلى مستوى المصداقية الشخصية بسهولة، وهي أن يجعل كلامه مطابقا للواقع فيسمى صادقا، ويكتسب كلامه بهذا مصداقية. أما الإيمان فهو مراتب ودرجات، ويحتاج عمقا في الفكر، ويحتاج أدلة علمية ليصبح يقينيا. لذلك هناك من يعبد الله على حرف، وهناك من ليسمون الملائكة تسمية الأنثى، وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن. فالقلائل الذين يصلون إلى مستوى الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا، وذلك لأن الإيمان هو أن تؤمن أنت بغيرك، بينما الصدق فيمكن أن تحققه في نفسك. فكيف بعد كل هذا تدعي يا يوسف أبو عواد أن الإيمان العقائدي والتصديق هما شيء واحد؟ رابعا، صدق مرتبطا بحرف الباء، بمعنى منح فلانا أو فكرة مصداقية نسبية بواسطة إعلانه الإيمان بها، وهذا حصريا لمن لهم مكانة رفيعة بين أتباعهم ومعجبيهم. فيحيى على سبيل المثال كان له مكانة دينية كبيرة بين أتباعه، إلى درجة أن طائفة الصابئة المندائية على سبيل المثال إلى اليوم يعتبرون يحيى أشد نبي أهمية في عقيدتهم. وبما أن المسيح ظهر في زمن يحيى، فجماعة من أتباع يحيى آمنت بالمسيح عندما رأت يحيى يؤمن به، أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله. كذلك مريم كانت لها مكانة دينية كبيرة من ذلك اليوم وإلى يومنا هذا، وبما أنها كانت تؤمن بكلمات ربها فأتباعها ومحبوها آمنوا تقليدا لها بكلمات ربهم. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها، أي أن الناس البسطاء يستنبطون مصداقية عقيدة معينة من عظمة من يؤمن بها. وقلنا أن من لهم مكانة اجتماعية يمنحون الشخص بإعلان إيمانهم به مصداقية نسبية وليس مصداقية حقيقية، لأنه من المفترض أن الناس لا تؤمن بشيء إلا عن براهين علمية. أما أن يؤمنوا بشيء محبة بشخص فهذا ليس الحالة المثالية. وإن كان انتشار الإيمان بفكرة صحيحة يفيد المجتمع المؤمن بشكل عام، بغض النظر عن الأسس التي بنى عليها كل فرد في هذا المجتمع إيمانه، وبغض النظر عن مدى اختلافها عن أسباب إيمان غيره من الأفراد. من جهة أخرى، فهذا المعنى هو الوحيد من بين معاني التصديق قد تجده مشابها لمعنى الإيمان من زاوية معينة، بما أن الإيمان فيه هو أحد الركائز التي يعتمد عليها معناه العام. ولكن لو دققت لوجدت أن المعنى النهائي هنا هو ليس آمن كفعل بسيط، وإنما منح المصداقية، والذي جاء بالصدق وصدق به ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. فبما أن التصديق في هذه الآية ارتبط بحرف الباء أيضا، فيكون المعنى أن هؤلاء استغلوا مكانتهم الاجتماعية بين الناس وأعلنوا إيمانهم بالفكر الصحيح ليشجعوا الشرائح الاجتماعية الأدنى منهم على الإيمان مثلهم. ولعل هذا هو سبب إكرام الله لهم إكراما إضافيا واستثنائيا، وهو أن يكفر عنهم أسوأ الذي عملوا، وكذلك يجزيهم بأحسن الذي كانوا يعملون. وجاءت بداية الآية والذي جاء بالصدق مشابهة للآية التي تحدثت عن محمد بل جاء بالحق، وذلك لتمدح ليس النبيين مثله وحسب، بل لتشمل كل من أتى بما هو صادق، أي كل ما هو واقعي، أي لتمدح الآية الباحثين عن الحقيقة أينما كانت ومهما كانت، وبهذا تشجيع على الانفتاح الفكري ودفع لعملية التقدم العلمي ونبذ الخرافات. والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين.
وبما أن التصديق هنا أيضا مرتبط بحرف الباء ويدل بالتالي على المكانة الاجتماعية التي تحلى بها هؤلاء وشجعت البسطاء على الإيمان مثلهم، فمن المنطقي أن يرتبط ذلك بالمال، لأن المكانة الاجتماعية تارة ترتبط بالمال وتارة بالأخلاق والحكمة ونحو ذلك. وبما أن مال هؤلاء كثير، لذلك هم يحددون مبلغا ثابتا من المال ليعطوه للمحتاجين. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى، وما يغني عنه ماله إذا تردى. وهنا أيضا الفكرة ذاتها، ولذلك ارتبط الموضوع بالمال أيضا وكثرته، وتم التأكيد بذلك على مكانة هؤلاء الاجتماعية، حيث بعضهم استثمرها للتشجيع على التدين فكان ثوابه أكبر من ثواب غيره، بينما البعض الآخر فاستثمر مكانته في الصد عن التدين فكان عقابه أكبر من عقاب غيره. المعنى الخامس: تصدق بشيء من ماله أو نحوه على شخص معين. والمصداقية هنا هي أن من يكون لديه مال ويدفع منه للمحتاج فهذا يدل على صدق إيمانه، أي أن إيمانه النظري وافق وطابق سلوكه، لأن إعطاء المحتاج هو من أعلى مستويات السلوك الإيماني، فإعطاؤه الصدقة لوجه الله جعل لإيمانه مصداقية أمام الله. فلما دخلوا عليه قالوا: يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. فجاء حرف الجر على مع الفعل تصدق ليدل على من سلمت له الصدقة، ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن، فلما آتاهم من فضله بخلوا به. وهنا جاء الفعل تصدق من غير حرف جر، لأنهم يتكلمون عن الصدقة بشكل عام دون تحديد لمن سيسلمونها، والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له. وهنا أيضا نوع من التصدق، ولكنه لا يتصدق بمال، وإنما يتصدق بحقه في إيقاع العقوبة، أي هو عفى عن الذي قام بالجريمة. وجاء حرف الباء هنا مرتبطا بهذا الفعل ليشرح بماذا تم التصدق. والعفو والتصدق بالمال متشابهان من حيث أن كلاهما يتخلى صاحب الحق فيهما عن حقه، كما أن العقوبات ذاتها يمكن تحويلها إلى مال، لأن الذي ستقع عليه العقوبة يمكنه اقتراح تقديم المال لصاحب الحق بدلا من أن يصر على معاقبته. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول: رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق. وهنا الفكرة ذاتها، وواضح ارتباط التصدق بالإنفاق مما لدينا من رزق. المعنى السادس: صدق شيئا على شيء، والذي يعني انطباق تصور شيء على واقع شيء آخر. لقد كان لسبأ في مسكنهم آية، ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. فعندما وافق واقع أكثر قوم سبأ ظن إبليس فيهم فقد أعطوا بذلك ظنه مصداقية نسبية، أي أثبتوا أن إبليس له خبرة بحدود معينة ببني البشر. لذلك بدلا من قراءة الآية بصدق عليهم نقرأها صدق عليهم إبليس ظنه، بما أن المعنى هنا يمثل مستوى بسيطا من منح المصداقية، ويوافق رأي هذا جميع أصحاب القراءات القرآنية 10 ما عدا 4. ورغم كل هذا الوضوح القرآني بأن التصديق في كل معانيه إنما هو من المصداقية وليس من الإيمان العقائدي، يدعي يوسف أبو عواد بأن الإيمان لو كان إيمانا عقائديا لتطابق معناه مع معنى التصديق. والمضحك أنه يدعي أنه حامل لشهادة دكتوراه في اللغة العربية، بل وأكثر من ذلك يدعي أنه متدبر للمصحف، أي عالم بالمصطلحات القرآنية أيضا. فشخص يتعامى عن كل هذه الأدلة القرآنية أو هو لا يراها فعليا فهو إما يحمل شهادة دكتوراه مزورة، أو أنه كالطبيب الخائن لأمانة المهنة الذي يتحرش بمرضاه جنسيا أو يصف لهم أدوية قاتلة، كما حدث على مدار التاريخ وخاصة في التاريخ الحديث.
أي ربما يوسف أبو عواد يعلم أنه يكذب ومع ذلك يصر على كذبه ليواكب الموضة الجديدة في التفسير، أو أن هناك أسبابا أخرى لجهله الصاعق هذا ولا نعلمها ولا نملك إلا أن نحسن به ظنا. لكن ماذا انتفعنا من شهادتك التي تحملها في اللغة العربية إن كانت تفاسيرك يخجل أن ينطق بها أطفال نشأوا في بيئة عربية فصيحة؟ والحمد لله رب العالمين.